Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي ولما
فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. فلما جاءه وقص
صدق الله العظيم.